السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهارده بقى هنعمل كباب الحلة على اصوله. كباب الحلة ده يا جماعة ممكن يتعمل بكذا طريقة ويتعمل بأي نوع من اللحمة. بس قبل ما ندخل نشوف الفيديو نسمي بالله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اول حاجه معايا حاجتين اساسيين في كباب الحله، هي اللحمه والبصل. طبعا كميه البصل ممكن تكون قد كميه اللحمه، بس انا هعمل كميه البصل اكتر من كميه اللحمه، لان البصل ده هو اللي هيعمل لي ايه الصوص الحلو بتاع كباب الحله. كمان حاجه، اللحمه لازم تكون نوعها كويس، ممكن تستعملي بقري، ممكن تستعملي ضاني. نوع اللحم يكون كويس وطري عشان يسهل معانا في السوى وما يكونش بيشد معانا، وناكل حته لحمه دايبه وحلوه. وبعد كده معايا حله على النار، حطيت فيها حوالي نص كوبايه من الزيت، وبعد كده نزلت عليها بكميه اللحمه اللي معايا كلها، وقلبتهم كويس جدا مع بعض عشان اللحمه تاخد الصدمه. واول ما اللحمه تاخد الصدمه واللون بتاعها يتغير من اللون الاحمر للون البني اللي انتوا شايفينه دوت، ولونها اتغير كده زي ما انتوا شايفين، بدات اخرجها من الحله كلها. خرجتها كلها من الحله يا جماعه وركنتها على جنب. وفي نفس الحله اللي انا خرجت منها اللحمه يا جماعه، حطيت فيها نص كميه البصل اللي معايا. قسمت البصل على نصين، حطيت نص الكميه يا جماعه وقلبتهم كويس جدا مع بعض لحد ما لون البصل يتغير من اللون الاحمر ده للون الابيض اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي، ويدبل معايا البصل. وبعد كده فتحت حفره في النص كده وحطيت فيها حوالي نص معلقه من السكر زي ما انتوا هتشوفوا دلوقتي، او ربع معلقه من السكر. البصل ده يا جماعه هيديني الكرمله الحلوه هيديني الكرمله الحلوه للبصل، وكمان هيساعد على سوى اللحمه، وهيديني اللون البني الجميل للصوص بتاع كباب الحله. وبعد كده نزلت بكميه اللحمه اللي معايا زي ما انتم شايفين، وقلبتها كويس جدا مع البصل والسكر اللي انا حطيتهم زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده كان معايا التوابل بتاعتي الجميله، ملح وفلفل، فلفل اسفه، فلفل وكزبره ناشفه وبهارات سبعه، وكام ورقه لوري، وكام حبايه حبهان او هيل. نزلت بيهم كلهم على اللحمه وقلبتهم كويس جدا مع بعض زي ما انتم شايفين كده لحد ما كل المكونات اختلطت مع بعض. هيعجبكم اول طريقه دي، لايك وشير لو عجبكم الفيديو، واشتراك في القناه. برجو منكم الدعم للقناه يا جماعه، وبرجو منكم التفاعل معاها عشان انزل لكم كل جديد باذن الله. بعد كده نزلت بنص كميه البصل التانية يا جماعه، نص كميه البصل اللي انا نزلتها التانية ديت هي اللي هتعمل لنا الصوص الحلو التقيل الجميل بتاعنا. وكمان كميه البصل دي كلها هتتهدر مع اللحمه وهتستوي، وهتبقى صوص حلو كده، لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، وهيبقى جميل وطعمه كمان جميل. جربوها بالطريقه دي هتعجبكم جدا. قلبتهم كويس جدا مع بعض لحد ما اختلطت كل المكونات مع بعض، وبعد كده غطيت عليهم شويه لحد ما كل الميه اللي في البصل دي تنزل. وبعد كده بدات اقلب زي ما انتم شايفين كده في اللحم والبصل مع بعض لحد ما نوصل للون البني بتاعنا الجميل يا جماعه. وبعد كده كان معايا حوالي كوبايه من الميه المغليه او كوبايتين يعني من الميه المغليه كده، نزلت بيهم على اللحمه زي ما انتم شايفين ده عشان اللحمه تستوي. كل شويه بقيت افتح واحط حوالي كوبايه من الميه، ما بحطش كميه الميه كلها يا جماعه علشان دي مش شوربه، دي كباب حله ولازم يستوي على راحته. وبعد كده الحاجات المتحروقه اللي في قعر الحله ديت بدات اقلبها كويس جدا عشان اطلعها من الحله، هي دي اللي هتعمل لنا الصوص الحلو. تعالوا بقى نشوف احلى كباب حله باعلى طحم وباحلى صوص. في الوقت ده هملح يا جماعه، لان ما نحطش الملح في الاول، الملح نحطوه في اخر السوى، لان الملح لو اتحط في الاول بيقفل انسجه اللحمه وما بيخليهاش تستوي. شوفوا بقى الجمال والحلاوه، صوص لا تقيل قوي ولا خفيف قوي، وكمان اللحمه هتبقى مستويه وطعمها جميل. وبعد كده غطيت عليه شويه عشان يكمل السوى بتاعه. وعلى ما كباب الحله بتاعنا يستوي هنعمل احلى شويه رز مفلفلين. معايا حله على النار نزلت فيها بحوالي كوبايه من الزيت، وهنعملهم النهارده بطعم المستكه يا جماعه. نزلت بحوالي بربع معلقه من المستكه، واستنيت عليها لما دابت مع الزيت وساحت مع الزيت زي ما انتم شايفين كده، وساحوا دابوا كويس جدا مع بعض. وكان معايا حوالي كيلو من الرز مغسول ومتصفي كويس، نزلت بيهم على الزيت كده وقلبتهم كويس جدا مع بعض زي ما انتم شايفين. نزلت بكيلو رز زي ما انتم شايفين كده اهوت، وغلفتهم كويس جدا بالزيت كده عشان يطلع مفلفل وجميل. وبعد كده ملحت الرز ده زي ما انتم شايفين، حطيت عليه معلقتين من الملح وقلبتهم كمان شويه كويس جدا كده مع بعض بالملح كده عشان يتغلف كل حبايه برضو بالملح. وكان معايا الميه المغليه بتاعتي، نزلت على الرز بالميه المغليه. لازم ننزل على الرز يا جماعه بالميه المغليه، ما ننزلش بالميه البارده عشان ما يعجنش مننا ويبقى مفلفل وجميل. وغطيت عليه عشان يكمل السوا بتاعه زي ما انتم شايفين كده، قلبتهم كويس جدا مع بعض. وبعد كده غطيت على الرز بتاعي علشان يستوي.
وبعد ما الرز بتاعنا استوى الجميل شايفينه مفلفل ازاي وجميل زي ما انتم شايفين، يلا بينا بقى نغرف الرز بتاعنا الجميل دوت. معايا طبق كده زي فورمه كده، حطيت فيه برضو طبقه من الرز كده زي ما انتم شايفين. وتعالوا بقى نقدم اكلتنا الجميله مع بعض. تعالوا بقى نغرف احلى كباب حله مع بعض. شايفين الشكل جميل ازاي وتحفه، واللون بني واللحمه جميله ودايبه، وشايفين الشكل حلو ازاي. وكمان حطيت طبق الرز زي ما انتم شايفين كده، وحطيت حواليه شويه من كباب الحله. بجد الجمال اللي انتوا شايفينه ده يستاهل منكم احلى لايك. حطوا لي لايك كبير يا جماعه. كنت معكم صباح السعيده من مطبخ توكلنا على الله. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.